السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله بحول الله غندير لكم ريزومي ديال اونتيغون بيسكو راه قرب الامتحان ما بقى لكم والو. الله ييسر لكم الامور. كما كنت قلت لكم في لو ديرني جور ان شاء الله بحول الله هذا الفيديو هذا فاش غتفرج فيه غتسالي مع اونتيغون. غنحاول ان شاء الله اون ميم طون نبقى في لو كادر جينيرال، يعني ما نصعبش الامور بزاف، و اون ميم طون ندخل لكم في لي ديتاي اللي مهمين اللي غيكون عندكم في الريجيونال. بعض الاسئله اللي كانوا طرحوا لي بزاف في لي كومونتير اهمهم اللي عنده علاقه بالفيديوهات ديالي هو: استاذ عفاك الفيديوهات اللي كنتفرجوا واش كافيين باش ندوزوا للجهوي؟ كافيين وكافيين بزاف. اللي خاصك بيان سور انك اون فوا تفرج في الفيديو ديالك تخدم دي زيكزارسيس في لي ريجيونو، تحاول تيشارجي دي زيكزامان ريجيونو وتخدمهم، اولا تخدمهم في ديما اولا في هذوك لي بوكان دوك الكتب اللي عندكم ديال التمارين. فجو بونس هذا ما كاين ان شاء الله بحول الله. نخدموا في هذا الفيديو اونتيغون. ما عرفتش واش غنديرها كامله في فيديو واحد او نقسمها لثلاثه الفيديوهات، انا غنشوف. الا لقيت راسي افونسي مزيان الفيديو درت فيه واحد 20 25 دقيقه فيها كامله، دونك نحطها كامله في فيديو واحد ان شاء الله بحول الله. توجور سي فوز افي دي كيستيون ولا كانتكم اسئله ما تنساوش تحطوهم لي في لي كومونتير نجاوبكم عليهم ان شاء الله. والله ييسر لكم، الله ييسر الجميع، الله يوفقكم للخير. لا سين الاولى اللي عندكم ديال اونتيغون هي لا سين ديال لو برولوج. بالنسبه لواحد السؤال كان طرح ليا وكنت مازال نيت ما بديتش معكم اونتيغون، سولني واحد التلميذ قال لي: استاذ واش عندنا لو ميت ديديب، الاسطوره ديال ايديب، عقده ايديب، اسطوره ايديب ما عندكمش في الريجيونال؟ اللي عندكم غيبدا من لو برولوج ان شاء الله بحول الله. ولو برولوج اللي كيعطينا واحد لي زانفورماسيون على الاحداث اللي وقعوا شويه قبل القصه ديال اونتيغون. بيان. لا سين الاولى ديال لو برولوج. الوغ شكون هو لو برولوج؟ لو برولوج كتعريف ا تيتر دو ديفينيسيون بغينا نعرفوه، سي ان بيرسوناج اكسترن ليستوار، شخصيه خارجيه على القصه. شنا هي لا فونكسيون ديالو؟ il présente les personnages et le cadre spatio-temporel. كيقدم لينا الشخصيات وكيعطينا الاطار الزمكاني ديال القصه. Bien. Le prologue présente les personnages qui vont jouer la pièce et les décrit brièvement. وكيوصفهم لنا باختصار. Antigone, en sa qualité d'héroïne, héroïne هي الفيمينا ديال الهيرو، هي البطله، passe en premier، هي اول وحده قدمها لنا le prologue. Vient ensuite Ismène, اللي هي اخت Antigone, la sœur aînée d'Antigone. Aimant عنده جوج العلاقات مع أونتيغون، علاقة عائلية سي سون كوزان، وعلاقة اجتماعية سي سون فيونسي هو الخطيب ديالها. كريون، هذا نتوما عندكم الفيديو بقاو ديروا ستوب ولا بقاو تغيبيتيو وتعاودوا، ما نبقاش نعاود المعلومات. نتوما فوا الفيديو غيتحط ان شاء الله سور يوتيوب وبقى توقف وتعاود حتى تحفظ العلاقة ما بين الشخصيات. كريون كذلك ما بينه وبين أونتيغون عنده جوج لي ريلاسيون. برومييرمون سي سون اونكل، سون اونكل ماتيرنيل هو خالها، اي دوزيامون كريون سي لو روا. La reine Eurydice هي مرات كريون، لا فام دو كريون، اي لا مامون ديال ايمون. لا نوريس هي الحاضنه اللي ربات اونتيغون واسمان. لو باج هو واحد لو بوتيت انفون، واحد الدري صغير ديما تيكون لاصق مع كريون، بحال الماناجر ديالو، بحال الكارد كور ديالو، بحال شي حاجه بحال هكا. لو ميساجي هو اللي غيجي عنده اون سول فونكسيون في القصه كامله، هو اللي غيجي يعلن لنا لا مور ديال اونتيغون و ايمون، غيقول لنا فوالا اونتيغون راه ماتت و ايمون راهم ماتوا. دابا نوصلها ان شاء الله لا سين. اي لي غارد هما لي غارد اللي حاضرين الجوته ديال بولينيس. بيان. Il présente aussi le cadre spatio-temporel كيعطينا الاطار الزمكاني et donne des informations sur les événements qui précèdent. فمن بين الادوار اللي عطانا لو برولوج ان عطانا احداث، عطانا معلومات حول الاحداث اللي وقعت قبل. شنو هو اين احداث وقعت قبل؟ comment et pourquoi Polynice et Théocle se sont fait la guerre. كيفاش بولينيس و ايتيوكل خوت اونتيغون علنوا الحرب بيناتهم. بيان. ندير لكم ان بشي رابيل على هذه القصه هذه ديال اللي جات قبل القصه ديال اونتيغون. من بعد ما مات ايديب بات اونتيغون وامها جوكاست، خلاو 4 ديال الاولاد. غنقول لكم من الكبير للصغير: ايتيوكل، بولينيس، اسمان، اونتيغون. ايتيوكل وبولينيس دراري، اسمان واونتيغون بنات. ايتيوكل وبولينيس اتفقوا من بعد الموت ديال الاب ديالهم انهم يحكموا على تاب، المدينه ديال تاب سميتها تاب، كل يحكم عليها كل واحد فيهم يحكم عام بالنوبه. ايتيوكل بيسكو سي لوي ليني، هو الاخ الاكبر، هو اللي حكم العام الاول. Lorsque la deuxième année est arrivée, ملي جا العام الثاني، il a refusé de céder le trône à son frère. رفض انه يخلي الحكم للاخ ديالو بولينيس. بولينيس شنو دار؟ مشى تحد مع واحد 7 الامراء كان عندهم واحد الحقد نحو تاب، كون واحد الجيش عظيم، وإلا ديكلاري لا غير كونتر سون فخيغ، وعلن الحرب ضد الاخ ديالو ايتيوكل. في هذيك الحرب الاخوه بجوج ماتوا، بولينيس مات وايتيوكل مات. اقرب واحد العائله الملكيه هو كريون الخال ديالهم. كريون هو اللي ولا ملك، وباش يوقف هذاك الفساد وهذيك الثوره وهذاك الاضطراب اللي كانت عايشاه تايب في هذيك الايام، شنو قرر يدير؟ ايتيوكل باعتباره هو الاخ الصالح، هو الملك المزيان، دار لي واحد الجنازه عظيمه تليق بمقام الملك. وبولينيس باعتباره هو الخائن، هو الثائر اللي مشى دار ثوره على تايب وخانها،
خلى الجثه ديالو والجثه ديال كاع دوك اللي كان معاه في الجيش بدون دفن، سون سيبلتور. ودار واحد لا لوا، دار واحد القانون ان اي واحد غيحاول انه يدفن هاد الجثه ديال بولينيس اي سوغا بوني دو مور، غيحكم عليه بالموت. هاد القصه ديال اونتيغون شنو عندنا فيها؟ اونتيغون غتبغي تحدى كريون لو روا اللي هو اون ميم طون خالها، وغتبغي تدفن خوها بولينيس. بيان، كريون لور اونكل دوفان روا، اصبح ملك، et ordonne des funérailles grandioses. funérailles هي جنازه. كنت قلت لكم ديك المره في الفيديو الاول انه كاين جوج المراحل ان شاء الله باش تطرطقوا الريجيونال. المرحله الاولى كتفهم بالعربيه، حيت ما يمكنش نسولك بالعربيه شنو واقع شنو ما واقعش وانت ما عارفش اصلا، انت ما عارفش بالعربيه اش غدير بالفرنسي. فاول حاجه سولتك تقول لي ها شكون هما لي بيرسوناج، ها شنو وقع، اونتيغون شنو دار شنو فعلات، لو كونداني شنو دار شنو فعل. لا دوزيام بارتي اللي كتجي هي انك خاص تحفظ بالفرنسي. شنو غتحفظ بالفرنسي؟ تحفظ كلمات دي موكلي، يعني كلمات مهمه في القصه تحفظهم بالفرنسي باش ان شاء الله نهار تبغي تعبر تلقى باش تعبر. ففينيغاي هي جنازه، غرونديوز يعني عظيمه، اتيوكل قرر انه يدير واحد الجنازه عظيمه لاتيوكل، اي انتردي بولينيس دو سيبولتور. لا سيبولتور هي الدفن. لا سين الاولى دابا هذه بحال لا سين بحال ما دخلش في القصه، قلنا لو برولوج شخصيه خارجيه على القصه غير كيقدم لنا الشخصيات وكيعطينا الاحداث اللي وقعت قبل القصه باش نفهموها. لا سين 2 بحال تقول هي لا سين الاولى ديال القصه، انا فيها اونتيغون ولا نوريس. واش نشرح واش نقرا؟ اوكي نقرا وانا كنشرح. اونتيغون رونتر او بالي ا لوب. لو بالي هو القصر، لوب هو الفجر. جوج كلمات مهمين. شنو هو لو ليو ديال ليستوار؟ سي لو بالي دو تاب، لو ليو ديال لاكسيون. فوقاش بدات عندنا لاكسيون في القصه؟ بدات في اللوب، في الفجر. اونتيغون رجعت للقصر ديالها بيسكو هي سيت اون برانسيس اميره، رجعت للقصر ا لوب، كانت خارجه برا. ال رونكونتر سا نوريس، تلقات لها الحاضنه كي لوي دوموند دو ال فيان، سولاتها منين جيتي، سكيل فوزي دورون سيت سورتي نوكتورن، قالت لها شنو خرجتي ديري في هذه الخرجه الليليه؟ سورتي نوكتورن، نوكتورن جايه من نوي، هذه يعقلوا لها كلمه زوينه نقيقيه. سورتي نوكتورن، قالت لها شنو درتي في هذه الخرجه الليليه؟ الا سوبسون دافوار ان امورو، وشكات فيها واتهمتها ان عندها واحد المحبوب واحد العشيق. بيان، ما غندخلش في لي ديتاي بزاف، غنعطيكم غير واحد لو ديتاي مهم. كاين بزاف الحوايج واحد اخرين ولكن ان شاء الله ما غيكونش عندكم في الريجيونال، فباش ما ندوخكمش هنا لو ديتاي اللي خاص تعقل تعرفوا في هذه اللعيبه هذه. فاش لا نوريس غتبقى تسول اونتيغون تقول لها ياك مشيتي تلاقي مع شي واحد، اونتيغون غتجاوبها وي مشيت نتلاقى مع شي واحد. ياك مشيت تلاقيتي مع شي واحد كتبغيه، اونتيغون غتقول لها وي تلاقيت مع واحد السيد كنبغيه، وي لو بوفر. فهاد اللحظه هذه فاش كانوا كيهضروا على داك الشخص اللي مشى تلاقى معاه اونتيغون، لا نوريس كانت كتفهم على انه شي شخص معين، شي جونوم، شي شاب تلاقات مع اونتيغون. ولكن اونتيغون في هذيك اللحظه على من كانت كتهضر على خوها بولينيس، لان اونتيغون خرجت في الليل مشات تدفن خوها بولينيس. ففي هذه اللحظه هذه فاش كيكون جوج شخصيات في المسرح بجوجهم كيهضروا على نفس الحاجه، ولكن شخصيه كتفهمها حاجه وشخصيه كتعني بها حاجه واحده اخرى، هذاك لو مالونطوندو، هذاك سوء التفاهم كيتسمى ان كي بروكو. ان كي بروكو دابا نخليها لكم مكتوبه ان شاء الله في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو. من بعد اونتيغون لا بيرسواد كان نون نا با، قنعتها بلي راه ما عندهاش شنو، ما عندها حتى شي عشيق. قالت لها راه كنضحك معاك، راه ما عندي لا محبوب لا عشيق لا والو، انا كنبغي غير ايمون الخطيب ديالي. لا نوريس n'a pas su، لم تعلم السوجي م savoir. La nourrice n'a pas su que la raison pour laquelle Antigone a quitté son domicile، لم تعلم ان السبب الذي من ورائه أونتيغون a quitté، خرجت من البيت ديالها، لو دوميسيل يعني سا ميزون، اي تو اوتر هو امر اخر. ولكن حنا كقراء عارفين شنو هو السبب اللي خرجت على ود اونتيغون بالليل. فين خرجت تدفن خوها. هنا عاوتاني واحد المساله نوقف عليها مهمه. اونتيغون مشات تدفن خوها، وهذه هي المحاوله الاولى. القصه كامله فيها جوج المحاولات. في المحاوله الاولى ديال اونتيغون، اسكو اونتيغون ا ريوسي ا انتيري سون فخير، هل نجحت اونتيغون في دفن اخيها؟ وي، اونتيغون الا ريوسي ا انتيري سون فخير، نجحت في دفن اخيها. باش غنعرفوا هذه المساله حتى لا سين 8 ان شاء الله، وغنوقف على هذه اللعيبه هذه باش عرفنا ان اونتيغون فريمون دفنات خوها. لا سين 3 فيها اونتيغون لا نوريس واسمان. هاد لا سين ماشي مهمه بزاف، غير غتدخل اسمان لا نوريس غدهشر، غتقول علاش نتوما فايقين قبل الخدم، نتوما اميرات نورمالمون خاصكم تفيقوا حتى من بعد، وهذه غيضربكم البارد، ماشي شي حاجه اللي مهمه. عمركم غتلقاو هاد لا سين حاطينها بوحدها. اما هاد لا سين كيحطوها لاصقه مع هذه، اولا هاد لا سين كيحطوها بديه ديال هذه، اما باش هذه تحط بوحدها لا، لان ما فيهاش معلومات كثيره. La nourrice fait de reproches يعني توبخ aux deux princesses d'être levées très tôt sans être bien couvertes. هاد الصون هنا غالطه، ماشي الصون اس او ان تي، مي الصون اس ا ان اس يعني بدون. لامتهم علاش فاقوا بكري بلا ما يكونوا لابسين مزيان ومغطيات مزيان. لا سين 4 جد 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 مهمه، وحطوها في بزاف ديال الجهويات قبل. لا سين ما بين اونتيغون واسمان. قبل ما نبدا هاد لا سين نشرح لكم شنو
إسمان جات باش تقنع أونتيغون باش تخلى على المشروع ديال الدفن ديال الاخ ديالهم. وبيان سور ملي كنبغيو نقنعوا شي واحد كنستعملوا حجج. فهنا اسمان غتستعمل بزاف ديال الحجج باش تقنع اونتيغون. غتقول لها اونتيغون إلي بلو فور كو نو، إلي لو روا. اونتيغون راه قوي علينا، هو راه الملك. اونتيغون انا جو سوي لين، انا هي الاخت الكبيره. جو ريفليشي بلوس كو توا، جو سوي بلو بونديري، جي ريزون بلو سوفون كو توا. اونتيغون il nous ferait mourir. راه غيقتلنا زعما على كرايون. Antigone ils pensent tous comme lui dans la ville de Thèbes. قلت راه كيفكروا كاملين بحالهم في المدينه ديال تيب. راه غيعذبونا، غيديروا لينا. Antigone tu es jeune, tu es belle، انت زوينه ومخطوبه الايمون، سيري تزوجي ديري فعلي. فاستعملت عده حجج ولكن كاملين غترفضهم اونتيغون وغتضحضهم، وغتقول لها لا انا ضروري خصني ندفن بولينيس باسكو سي مون فرير اي جو دوا لونتيري. وعلاش وركت على هذا مون فرير؟ باسكو اونتيغون في القصه كامله شنو هو لارغومون برينسيبال اللي كتبازا عليه باش تبرر لو جيست ديالها ديال الدفن ديال الاخ ديالها؟ سي لارغومون كي سو باز سور لو دوفوار، الحجه اللي كتبازا على مفهوم الواجب. وهذا مفهوم الواجب اونتيغون غتعطيه لنا في هذه القصه على ثلاثه المستويات. لو دوفوار فراترنيل هو هذا الاول، هذا الواجب الاخوي. قالت له حكا هو خويا وانا خاصني ندفنو. غتهضر على جوج الانواع ديال لو دوفوار. غتهضر في الاول على لو دوفوار الاخوي، لو دوفوار فراترنيل. غتهضر من بعد على لو دوفوار ديفان ولا ساكري، دابا نوقف عليه. وغتهضر من بعد على لو دوفوار بيرسونيل. هادشي كامل نوقف عليه ان شاء الله بحول الله.